السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. جينا لكم فيديو جديد من قناة سهل المواشي. ما تنساوش دعمونا ب j'aime واشتراك في القناة باش نستمروا في نشر المزيد. ويلا نبداو الفيديو كيف كيف خاوتنا. هنايا معنا 62 62. قدا معزات منها 6 ملايين زوج مع بعضهم خاوتنا، زوج معزات ب 6 ملايين. وهذا هو الرابع. 11 ونص منا خاوتي، هذا 11 ونص، 11 ونص، 11 ونص. ما عرف ما سمعت منها 10 ملايين غير 100، 10 ملايين، 10 ملايين. معزات منو سمعتو؟ 28، 28. ومنا خاوتي هذو 95، 95، 95. وهذا سمعتو 10 اثنين، هذا اثنين. خلص داس. تخلص داس، تخلص داس هذا. 97 منا خاوتنا هذو 97. 97، 96، 96 منا خاوتي، 96 منا. ومن هذا 15 ونص خاوتنا. انا عشان مع زوج خرفانها 15 ونص، 15 ونص ناس. وهذوك خاوتنا من هي هذو تباعوا. شوف صاحبي 8 ملايين و50. 8 ملايين و50 هذا. 8 ملايين و50 الف. 8 ملايين و50 الف. ومنها هذو 67 خاوتنا، 67 كبش رومانيا قدو. تخير تشري كبش رومانيا ب4، والله هذا ب67 عاطينو 5 مع بعضهم، بالواحد بالك يحسب لك واحد 7 ونص. بدا 11 ونص. 11 ونص هذو، 11 ونص، 11 ونص. غير لا 11 ونص، 7 ونص خاوتي منا، 7 ونص. 10. 10 و300 خاوتنا منا. 4. 10 و300. هذا المقرر خاوتنا، هذا راه ب10 و300، 10 و300. سلعة ما شاء الله.